السلام عليكم مرحبا بكم في لا ترويزيام فيديو اللي هي لانستالاسيون دو لارافيل من سلسله الفريم ورك لارافيل 4.2. في لا فيديو بريسيدونت كنا تطرقنا لانستالاسيون دو كومبوزور وكنا قلنا بان لو كومبوزور هو المسؤول على لانستالاسيون ديال لا فيرسيون لارافيل سور لوكال هوست. دونك اول حاجه خصنا نطرقوا ليها وخصنا نعرفوها بان لانستالاسيون ديال لارافيل في لوكال هوست خاص يكون عندنا دي بريروكي. أول حاجة la version de PHP ستكون supérieure ou égale à la version 5.3.7 وكذلك l'extension PHP MQ ستكون déjà activée. ثاني حاجة les outils de développement اللي كنطرقنا ليهم في la première vidéo يكونوا ديجا installés عندكم في السيستم d'exploitation ديالكم اللي هو le WAMP server منهم le Sublime Text يعني l'éditeur de texte ومنهم le HDSQL. Surtout, le WAMP est déjà installé à la période. Donc, au Mulhassan, il compte déjà démarrer le serveur Apache et MySQL. Il compte de la couleur verte. Il y a une vite de commande. On va la commande pour installer la Laravel. Bien sûr, la commande qui magna va utiliser le composer. Pour bien utiliser le composer, il y a un système. La ligne de commande composer liée à un compte à la HQL composer create project Laravel slash Laravel et le nom qui est le dossier les brin et confie ou le squelette d'iel de Laravel d'iel. Les rangs mais ou le dossier par exemple Laravel app. Tirer prefer tirer 10 on بعد غادي نتسناو واحد شويه يعني تيغ تقريبا واحد شويه ديال الوقت باش يانستالي لو نوايو ديالو وي انستالي كاع لي كومبوزون ديال لارافيل. هنا خرج ليا هنا هاد لي زيرور هذا علاش تيقول لنا بان لارافيل اب هاد لو ديريكتوري هذا ولا هاد لو دوسي از نوت امبتي حيت كان انا عندي هاد لو دوسي كان ديجا عامر. ها هو لارافيل اب دابا راني خويتو دابا تو سامبلومون كلينا نعاودو ليها نفس لا كوموند وغيخدم لنا سون اوكان بروبليم. كيما قلت لكم غادي نتسناو واحد شويه ونطوندو انه يانستالي كاع لي باكيج ديالو كاع لي كومبوزون وبيان سور يانستالي لو نوايو دو لارافيل ومن بعد نرجعو ان شاء الله. كما تلاحظوا معايا ان الانستالاسيون ديال لارافيل في الدوسيي لارافيل اب اي تي تيرميني و تلاحظوا انه فريمون لي تري تري ريش دو كومبوزون منهم دي كومبوزون ديال سيمفوني اللي كنا طرقنا ليهم في لا بروميير بارتي منهم لا سيكوريتي روتين البروسيس ديبوغاج يعني كاع لي بون فور ديال سيمفوني خداهم اون كونسيديراسيون. La même chose pour des autres frameworks web d'autres, maintenant CodeIgniter qui est maintenant ou Bookkick PHP ainsi de suite. Maintenant, il y a bien sûr du composant dédié pour la Ravel. Il est vraiment très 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 riche. Qu'est-ce que tu as là? Automatiquement, il a généré la clé. La clé est mécanique, bien sûr. خدمنا لارافيل لانه لارافيل بيان سور تيخدم على لو سيستم دو كريبتاج ار اس ا وهذه هي لا كلي بريفي ديالو بيان سور هذه باش نكلينا ديكريبتي ونكلينا نكريبتي لي انفورماسيون سورتو هو تي يوتيليزي بيان سور في لي فورمولير في التوكن و في اوسي في لي فاريابل دو سيسيون. دونك وبالتالي غادي نبغيو نتعرفوا على الاركيتكتور ديال لي دوسي ديال هذا الفريمورك. دونك لو دوسي لارافيل اب هو دونك الفريمورك هي ما علينا دابا غادي نحطوا هذا الشيء هذا في ان ايديتور دو تكست اللي هو كنا اختارينا هو لو سوبليم تكست 3 غنكليكي عليه بيان سور ونشدو لو دوسي ديالنا ونسوفي اننا نجلسيوه بيان سور لهاد ليديتور. Et voilà. Ah oui, ça marche de mettre un dossier app, un dossier bootstrap, un dossier public, un dossier vendeur. Et le composeur a le composeur JSON sous format d'un fichier JSON. Il y a des composants ou des packages automatiquement qui sont installés en Laravel.
Une fois par exemple خرجت واحد الفيرسون جديده ديال لا ريفيل باغ اكزومبل لا فيرسون 4.3 il suffit اننا نديرو هنايا باس 2.3 ونديرو واحد لا كوموند اللي سميتها كومبوزر ابديت تو سامبلومون غيتدينا النوايو غيتبدل غيولي لا فيرسون 4.3 با بروبليم كاين حتى شي مشكل لا ميم شوز الا بغينا نزيدو شي اكستنسيون شي باكيج ولا شي بندل جديد tout simplement on dit de mais il faut que on dit composer update outani pas de problème on va être installé le système d'Yenna à distance pas de problème donc je le dossier app vérifie la configuration d'Yenna notre squelette ou notre architecture de la RAM maintenant le fichier ou le dossier app contient bien sûr plusieurs fichiers à ou hasard on aime chouf app à le dossier app le هذا الفيشيه اب في ديبوغاج باغ اكزومبل لي زوين في لارافيل هو انه يمكن ليه يدير لك ديبوغاج يعني الى درتي شي ايرور في الكود اوتوماتيكمون تي ديتيكتي و سو تروف لو بروبليم و تي يقول لك باغ اكزومبل سي كوا لو بروبليم اكزاكتومون اذا كنتي باغ اكزومبل ديت افيشي دو ديبوغاج يل سوفي دو شانجي فولز بار ترو حنايا بيان سور غادي نستعمل ديبوغاج بوسكو غادي نخدمو عاوتاني اون لوكال هوست دونك باغ ديفو هادشي عندك هنا لوكال هوست بون هادشي معندناش مشكل فيه ولاحظتو ها هو ديك لاكلي لا هي لاكلي بريفي هاهي كاينة هنايا اوتوماتيكمون باغ اكزومبل هاد لاكلي لا بغيتي تبدلها مكاين حتى شي مشكل كتستعملو لارتيزون حنا غادي نشوفو لارتيزون شنو هو تاهو واحد لافيد دو كوموند لي هو خاص بلارافيل automatiquement artisan PHP artisan DK automatiquement généré la clé d'id donc qu'il y a aussi bien sûr la base de données la bonne connectant à une base de données c'est très simple à utiliser donc gérer plusieurs bases de données en même temps avec plusieurs types de SGBD comme MySQL le SQL Server Oracle ainsi de suite par défaut la Ravel تنخدمو بماي اس كيو ال دونك غادي نديرو هنا واحد الكونفيغوراسيون دابا الداتابيز غادي نسميوها باغ اكزومبل لارافيل و اليوزر نيم اللي هو ديجا باغ ديفو كاين في لو وومب اللي هو الروت و لو مود باس سي با لا بين دونك ثاني حاجة غادي نشوفو اللي هي مهمة بزاف هما هاد لي دوسي هادو غنخدمو عليهم تقريبا 90% fait de la formation ou le dossier contrôleur ou le dossier view ou le dossier modèle ou bien sûr j'inchallah je vais vous parler sur le routage le système de routage RESTful resources ainsi de suite je vais vous interpeller sur le fichier inchallah donc pour nous accéder on va voir que la Ravel installe bien le système d'exploitation d'Yana ou le localhost d'Yana je vais vous montrer l'invite de commande ندخلو لو دوسيي لارافيل اب لي هو دابا جينيرينا فيه لارافيل ما علينا الا نكتبو بي اش بي ارتيزان ليستون وهنا تيبان لينا بانه لارافيل تانستالات عندنا مزيان و تيبين لينا كاع لي كوموند اون كون بو يوتيليزي بوغ انتيراجير افيك لارافيل منهم دي كوموند دو ميغراسيون منهم دي كوموند دو كو دي سيسيون دي فيو انسي دو سويت ومن بعد حنا غادي نزيدو عاوتاني دوطخ كوموند اللي هما دي كوموند دو جينيراسيون منهم لا كوموند دو جينيراسيون دو ريسورس منهم كوموند دو جينيراسيون دي موديل دي كونترولور دي فيو انسي دو سويت بيان سور حتى لا ميغراسيون ديجا كاين بيان سور دونك اللي غنقول لكم هو الانستالاسيون ديال لارافيل تقريبا راه دارت افيك سوكسي با بروبليم الا حاجه وحده غادي نتاكدوا منها ونشوفوا واش لارافيل فريمون انستالا ولا لا هي هاد لا كوموند ديرو بي اش بي ارتيزان سيرف غادي يحاول لارافيل يجينيري لنا واحد ان يوريل اللي هو لوكال هوست 2.8000 les watts il y est automatiquement avec le dossier qu'on a créé de Laravel app d'abord malina il link pour localhost le navigateur d'Yana http 2.2/ localhost 2.8000
Voilà. Une fois que nous avons l'interface هذه, tu peux dire you have arrived, يعني vous avez déjà arrivé, يعني le système ou Laravel a été bien installé sur le localhost. Donc, c'est là, بالنسبة le درس ديال l'installation en Ozala, nous avons un compte qu'on nous sait tout, mais عليكم إلا أنكم تعاودوا هادشي اللي درنا دابا مرات الاولى ومره الثانيه ومره الثالثه مع انكم خاصكم ديجا تكونوا ديجا انستاليتو بيان سور لو وومب وانستاليتو سوبليم تكست وانستاليتو الهي دي اس كيو اللي كنا تطرقنا لهم في لا فيديو 1. دونك موعدنا ان شاء الله بور لا بروشين فيديو اللي غنكونوا غادي نتكلموا ان شاء الله على لو سيستيم دو روتاج ريست فول والريسورسز. ا بيانتو يا دوما ان شاء الله.